مرحبا عمو. أهلا. قد صار لكم محاصرين هون؟ صرنا كتير من زمان محاصرين هون. قد شو عم تاكلوا طيب؟ ما عم ناكل شيء. ما في شيء تاكلوا؟ ابدا؟ حتى خبز يعني ما في. حتى خبز ما في؟ ما في، عم نموت من الجوع. حسبي الله ونعم الوكيل. الكهرباء قد صار لها مقطوعة الكهرباء؟ صار لها شيء 4 أشهر ما عم تجي. المي عم تلاقوا مي؟ لا، مي ما في. كمان مي ما في؟ ما في. طب ما حدا عم يقدر يطلع لبرا حواجز؟ حسبي الله ونعم الوكيل. شو عم تاكل؟ عمو؟ عالنار. على النار، ليش عم تطبخوا على النار؟ ما في لا مازوت. طيب من امتى ما شفتوا الغاز عمو؟ من زمان.